سقى الله تربة عبد مضى إلى ربه منذ قرن الزمن تقيا نقيا مضى بعدما أنار البلاد وحل الوطن. سقى الله تربة عبد مضى إلى ربه منذ قرن الزمن تقيا نقيا مضى بعدما أنار البلاد وحل الوطن بمنهل دين وتعليمه يقيم الهدى ويبيد الفتن بحفظ القرآن وتفسيره وتبيان فقه ونقل السنن بحفظ القرآن وتفسيره وتبيان فقه ونقل السنن يسير بإرث نبي الهدى على نهج ديوبندنا المؤتمن بغيث شآب برحمته سقى الله تربة أحمد حسن بغيث شآب برحمته سقى الله تربة أحمد حسن تولى لتشييد بنيانه عناء شديدا مرير الإحن